Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. My dear brother and sister, welcome to my channel. Today we will learn Surah Al-Tin with meaning, and this is the easiest way. This is the easiest way to memorize Surah Al-Tin with correct pronunciation. First I say, then you try to say. My dear brother and sister, we start. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. والتين والزيتون. You say. والتين والزيتون. وطور سينين. وطور سينين. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. Here is pronunciation and here is meaning of this verse. You can read from here. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات
فلهم أجر غير ممنون فلهم أجر غير ممنون. I say it once again. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين. I say it once again from the beginning and you try to say. والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات
فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين My dear brother and sister, watch this video over and over and practice. Inshallah, you will be able to memorize this surah with correct pronunciation, inshallah. If you like this video, don't forget like, comment, share and subscribe. May Allah bless you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.